جانتي انتو اهل كمال الاجسام ليش اعصاب ومزاجيين؟ خطيبي كابتن مثلكم دمرني، سوى بي حاله نفسيه. اي صحيح، انت لو بيك خير ما اخذتي لاعب كمال اجسام، ما ضبطتي. اكثر البنات مخدوعين بلاعب كمال اجسام، يشوفون عضلات وجسم وشيء حلو مهتم بنفسه، لكن هذا عبارة عن قندره. هذا مو شغال، هذا مو شغال. شغال بالجيم ايه نعترف، لكن بالعلاقات لا، عبارة عن حمار ثور الله برسيمه. فوالله العظيم كلام من اخ لاخوته، اذا بنيه عندها علاقة ويا لاعب كمال اجسام غسل ايدك من عنده، خصوصا اللي يفوت بطولات، لان هو ما سوى العضلات حق وجهك، مع احترامي لك، يعني ما سوى العضلات الك، سوى العضلات على مود يطربق بيهن. عرفت على شلون؟ لا لا لا، مو قصة مو شغال، شغال شغال، معلش شغال. هذاك اللي يفوتون بطولات يكون الوضع مالهم سيء وصعب، لكن والله العظيم هذا خربان، هذا يكون خلاص expire، ماكو ماكو. هنا تلاقي اثنين حيوانات يتناطحون، ماكو عقل. فهذا شيء طبيعي. فانت اخذتي لاعب كمال اجسام، خطيبك ولا حبيبك ولا هذا مشكلتكم بحياتك، ما راح يصير لا براسه خير ولا براسك خير.